Wilson multipliers agar for recovering Salmonella typhi, selective media such as TCPS agar used for isolating Vibrio cholera from fecal specimen have elevated pH 805 which inhibits most other bacteria. الوسط ويلسون اند بلايرز اجار ننمي عليه النوع البكتيريا سالمونيلا تايفي. ايضا الوسط التي سي بي اس اجار يستخدم لعزل بكتيريا الفيبريو كوليرا من العينات، عينات البراز اللي تمتلك بي اتش او اس هيدروجيني او نسميه حامضية 8.5 اللي هي درجة حرارة يعني قاعدية درجة حموضة قاعدية اللي تثبط أغلب أنواع البكتيريا الأخرى، لأن احنا كنا نعرف أن البكتيريا تنمو بوسط متعادل. أوكي. النوع الرابع indicator or differential media. Certain media are designed in such a way that different bacteria can be recognized on the basis of their colony color. Such media are called differential media or indicator media, for example McConkey agar and TCPS agar. طلاب هذا الوسط نسميه احنا وسط تفاضلي او وسط مؤشر، يعني هذا وسط يفضل نمو بكتيريا على بكتيريا اخرى، او مؤشر لتنمية انواع معينة من البكتيريا على انواع اخرى. فمثلا عندنا وسط الماكونكي هو يفضل تنمية البكتيريا السالبة لسبغة جرام ويثبط نمو البكتيريا الموجبة لسبغة جرام. أوكي، إذن هو يعتبر أيضا مؤشر لتنمية هذا النوع من البكتيريا اللي هي السالبة لسبغة جرام. عندنا أيضا الوسط الآخر اللي هو TCPS agar، هذا الوسط ننمي عليه أيضا بكتيريا الفيبريو كوليرا، إذن هو مؤشر لتنمية هذا النوع من البكتيريا. أوكي، فهذا ما يقصد بالوسط المؤشر أو الوسط التفاضلي. النوع الآخر اللي هو transport media. A clinical specimen must be transported to the laboratory immediately after collection to prevent overgrowth of contamination or organisms or commensals. This can be achieved by using a transport media. Such media prevent drying of a specimen, maintain the pathogen to commensals ratio, and inhibit overgrowth of unwanted bacteria. Some of these media are Carey and plier medium used to transport feces from suspected cholera patient. طلاب هذا الوسط هو الأوساط الناقلة. عندنا احنا العينات السريرية يجب أن تنقل إلى المختبر في الحال، يعني رأسا ننقلها أول ما نجمع العينات مثلا من المستشفى أو من العيادات الخاصة وننقلها بشكل مباشر أو في الحال إلى المختبر حتى نمنع فرط النمو بالملوثات أو الكائنات الملوثة أو الكائنات المجهرية غير المرغوب فيها. تمام، هذا الشيء راح يحقق لنا شلون أحقق هذا الشيء؟ باستخدام أوساط ناقلة transport media. طلاب هاي الأوساط تمنع لنا جفاف العينة مثل ما مكتوب عندكم. Such media prevent drying of a specimen, maintain the pathogen، تحافظ على الممرض أوكي مقارنة يعني نسبة إلى الكائنات المجهرية غير المرغوب فيها. تمام، مثبط فرط النمو بالكائنات أو البكتيريا غير المرغوب فيها. مثل هذه الأنواع هي Carey and plier medium used to transport feces، يستخدم إلى نقل البراز من مرضى الكوليرا المشتبه بهم. أوكي، عندنا النوع اللي بعده هو الانيروبيك ميديا، الأوساط اللاهوائية. Anaerobic bacteria need special media طبعا for growth because they need low oxygen content, reduced oxidation, reduction potential, and extra nutrients. Media for anaerobic may have to be supplemented with nutrients like heme and vitamin K. Boiling the medium serves to expel any dissolved oxygen.
Robertson cooked meat that is commonly used to grow Clostridium species. طلاب، هاي الأوساط اللاهوائية عندنا احنا بكتيريا تكون لا هوائية، يعني ما تحتاج وجود الأكسجين أثناء النمو، أو تحتاج إلى كميات منخفضة من النمو، فضروري نوفر لها وسط لا هوائي حتى ينمو هذا